من تصريحات علاء صادق بيقول على بركة الله هيغادر النهاردة أبطال مصر وأفريقيا من مطار القاهرة لجدة. ولو عايز تعرف تفاصيل أكتر عن البعثة اللي مسافرة لجدة كمل الفيديو معانا لحد الآخر واشترك في القناة لو أول مرة تشوف وفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد وحصري عن الأهلي وكرة القدم. ولو أنت بقى أهلاوي أصيل تضغط اللايك، ما تتأخرش وما تستناش، واعمل شير علشان يوصل لأكبر عدد من المتابعين. خبر صغير خالص على الماشي، بيقولك علاء صادق على بركة ربنا هيغادر النهاردة أبطال مصر وأفريقيا من مطار القاهرة لجدة. من ضمن تفاصيل البعثة اللي رايحة أو الفريق وهو مسافر إن أحمد عبد القادر كان معانا في الناس الخمسة اللي خارج القايمة، لأن مارسيل كولر قرر إنه ياخد 5 خارج القايمة ياخدهم معاه لجدة، ولكن في آخر لحظة اتصاب أحمد عبد القادر، فقرر مارسيل كولر إن هو ياخد حد بداله. الديل ده كان محمد زعلوك، وده من الناشئين قرر ان هو يحطه في قائمة الناس اللي هتروح خارج القائمة. قائمتنا ان شاء الله 23 لاعب، واول مباراة لينا باذن الله هتبقى يوم الجمعة ضد الكسبان من مباراة الغد بين الاتحاد السعودي واوكلاند سيتي نيوزيلندي. بالنسبة المباراة بتاعت بكرة دي اللي هيديرها وهيحكمها واحدة ست مش راجل، واحدة حكمة أو حكماية معرفش هتتقال ازاي، المهم ان هي أمريكانية الجنسية. احنا لا عايزين أمريكانية ولا عايزين واحدة ست، احنا كستاتنا ظلمة أساسا، فربنا يستر وما يجيش حد للأهلي واحدة ست اللي تحكمنا. وإن شاء الله المباراة هتكون على ملعب الجوهرة المشعة، وده اللي هيحتضن جميع المباريات بإذن الله، ونقول يا رب ويفرح كل جماهير الأهلي. ولحد هنا نبقى وصلنا لحد اخر الفيديو، ولو انت من عشاق نادي الاهلي اضغط لايك، ما تنساش وما تكسلش، وكمان اشترك في القناة علشان عايزين نوصل ل10,000 مشترك. ولو انت من الناس اللي كملوا الفيديو معايا لحد الاخر يبقى انت كده برنس. كنتم مع توب تيم.